مرحبا بكم مجددا بهاشتاغ قهوتي. أني زينب الشمري. حكيت سابقا أنه أكو نظريتين علميتين معتبرة بالفيزياء، هي النسبية العامة لأينشتاين وميكانيك الكم. حكيت سابقا عن ميكانيك الكم، واليوم رح أحكي عن النسبية العامة لأينشتاين. النسبية العامة باختصار تعني الجاذبية. الفترة طويلة العلماء مفتهموا شنو هي الجاذبية وشلون تشتغل. اللي نعرفه عن الجاذبية هو أنها سبب من توقع التفاحة من الشجرة للأسفل. نيوتن انطانا معادلة نعرف من خلالها قوة الجاذبية، وتنص على أن كل جسيم يجذب جسيم آخر بقوة تتناسب مباشرة مع ناتج كتلها، ويتناسب عكسيا مع المسافة بين مراكزهم. شنو معنى هذا الحكي؟ معناه أنه كل ما يكون الجسم ثقيل فهو يجذب الجسم الثاني الأخف من عنده، بشرط أنه تكون المسافة بيناتهم قصيرة أو كافية حتى يتأثر بالجاذبية. كل ما تبتعد المسافات كل ما تقل الجاذبية بين الجسيمين. لهنا حلوة المعادلة، بس أكو مشكلة، وهو أنه الجسم الثاني يتأثر مباشرة بالجسم الأول، وإحنا ما عندنا فشي مباشر لأنه عندنا زمان. من أقول مباشر معناها ماكو زمان، معناها الزمن يساوي صفر، وهاي تخالف نظرية أينشتاين النسبية الخاصة اللي تقول بأنه الزمن محدود، ماكو شيء أسرع بالكون من سرعة الضوء. شنو الحل؟ بعام 1915 أينشتاين وضع النسبية العامة. قال بما أنه الزمن مو مطلق فبشنو محدود؟ قال محدود بالمكان. أكو نسيج للكون يشمل الأبعاد الثلاثة للمكان وبعد للزمان، سماه بنسيج الزمكان. هذا النسيج مثل القماش، وتأثير الجاذبية هو نتيجة انحناء هذا النسيج بالمادة والطاقة. فهذا النسيج هو مو جامد، هو مثل القماش مرن قابل للانحناء بمقدار كتلة المواد اللي عليه. من نجي لكتلة وطاقة الشمس مثلا، هي قاعد تحني نسيج الزمكان، والأرض تسير حول هذا الانحناء بمسار أشبه بالمستقيم مثل ما تشوفون بالفيديو. إذا الأرض هي عملية ما تدور حول الشمس، وإنما بسبب انحناء الزمكان فتبين كأنها تدور حول الشمس. تلخيص على اللي قلته هو أنه أينشتاين قدم اقتراح ثوري، مفاده أنه الجاذبية مو قوة مثل القوة البقية، ولكنها نتيجة لحقيقة أنه الزمكان مو قماش جامد أو بران جامد، وإنما هو منحني أو مشوه بواسطة توزيع الكتلة والطاقة اللي عليه مثل المجرات والكواكب. شنو نستفيد من هذا الحكي كله؟ إذا فرضنا بأنه الشمس كتلتها أكبر من هسه، يعني حتحني النسيج الكوني بدرجة أكبر، شنو راح يصير للأرض؟ الأرض معناها راح تخرج من مسارها الحالي وتروح باتجاه الشمس بسبب قوة الجاذبية. وحتى الأرض تتخلص من هاي الشغلة لازم تدور بسرعة أكبر حتى يبقيها عزم القصور الذاتي بنفس مدارها وبنفس مسارها. زين، خلينا نفترض فرض آخر. إذا الأرض تحركت بسرعة أكبر من سرعتها الحالية، وكانت سرعتها كافية حتى أنه تفلت من جاذبية الشمس، يعني وصلت إلى سرعة الإفلات، شنو راح يصير؟ اللي يصير بأنه تخرج الأرض من مدارها مبتعدة عن الشمس، لأنه قدرت تتخلص من جاذبية الشمس وانحناء الزمكان بالشمس. أكو فشي غريب هنا، أكو حالة الأرصاد سجلت منذ ثلاثينيات القرن العشرين إنه أكو مجرات تتحرك بسرعة أكبر من سرعة الإفلات، لكن مع هذا هي باقية بمداراتها. شلون؟ ليش ما تفلت من مدارها؟ هذا يعني إنه أكو جاذبية تمنعها من الإفلات أو تخليها تتحرك بهذه السرعة. هذه قوة الجاذبية الزائدة تختلف عن قوة الجاذبية اللي نعرفها واللي توفرها كتلة طاقة المادة. العلماء خلوا فروض. الفرض الأول قالوا يمكن قوانين نيوتن مو صحيحة ولازم نعدلها بالنسبة للحجوم الكبيرة، يعني على مستوى المجرات والكواكب. الفرض الثاني قالوا وجود المادة المظلمة. المادة المظلمة اسمها مظلمة لأنه ما حد شايفها ولا أحد يعرف مصدرها، بس يعرفون بأنه أكو قوة جذب زائدة، فقالوا خلي نقول أكو فشي اسمه مادة مظلمة
هي السبب لهذه القوة الجاذبية الزائدة. الفرض الأول مو صحيح طبعا، لأنه في بداية نشوء الكون كان يحتاج الكون إلى قوة جذب أكبر من قوة الجذب اللي توفرها المادة المرئية حتى تتشكل المجرات وما تتشتت بالكون ببداية نشوئه. أما الفرض الثاني على أن وجود المادة المظلمة فهو يبقى فرض مبهم، ما يعرفون شن هي، مجرد أنه أكو فتشي. هسا أكو فتشي نقدر نطرحها مقابل هذول الفريضتين؟ لحسن حظكم نعم، أكو نظرية الأكوان المتعددة طرحها العالم هيو إيفريت، والهاي النظرية صدى لا بأس به بالأوساط العلمية، خصوصا بعد أن طرحت نظرية الأوتار الفائقة ونظرية وبإثبات رياضي، وطرحت وجود أبعاد أخرى غير الأبعاد الأربعة المعروفة والمحسوسة، اللي هي 3 أبعاد للمكان: الطول والعرض والارتفاع، والبعد الرابع للزمان. فعلميا إذا كان هناك كون شبحي غير مرئي لنا أو موازي لكوننا، فمن الممكن أنه تكون هناك تأثير لهذا الكون على كوننا بواسطة قوة الجذب مثلا، حيث يمكن أنه نفترض وتر قوة الجاذبية، أو خلينا نقول جسيم سميناه بالجرافيتون. هذا الجرافيتون هو يعني وتر حر وما مرتبط بنسيج الكوني أو البراني اللي عايشين عليه اللي هو نسيج زمكان، وبالتالي يقدر ينتقل من كون إلى آخر. وهذا يعني بأن وجود كون موازي لنا كافي لتفسير قوة الجاذبية الزائدة المجهولة المصدر اللي تسبب بزيادة حركة المجرات بالعناقيد المجرية بدون ما تفلت من عندها. أدي المعلومات كلش هواية، بس هيك وصلنا لنهاية الحلقة. حكيت على قانون نيوتن للجاذبية وشلون عدلوه بواسطة أينشتاين بمعادلة النسبية العامة، ومع هذا بقت عندنا ظواهر ومشاهدات غير مفسرة للجاذبية، مثل سرعة دوران المجرات وعدم إفلاتها عن مدارها. وهنا أدخلنا فرضيات اللي طرحوها العلماء، منها المادة المظلمة، أو أنه هاي القوة الجذب الزايدة جاية من كون آخر. أتمنى تكونوا استفادتوا، أشوفكم الأسبوع الجاي.